وصل التعزيز. احنا هسه بالقرية، اريدك على كل نقطة تزيد 4 مقاتلين، وتصعد على كل مكان عالي قناص. لك ذلك. وبشر المجاهدين بالنصر، إنه وعد من الله، والله لا يخلف الميعاد. الآن نحن على أبواب حديثة، سندخلها وسنقطع رؤوسهم ونعلقها على سطوح منازلهم. تكبير! الله أكبر! تكبير! الله أكبر! تكبير! الله أكبر! ساعدوهم ساعدوهم. هلا بيكم، هلا. نورتوا ديرتكم. هلا بيكم، هلا. صعد ليهم بالسيارات. لازم احمد. نعم سيدي. التعزيزات اللي صارت عند داعش قوية حيل، لذلك لازم ناخذ الحيطة والحذر. باوع، اتوقع الهجوم باي لحظة. اي شيء يصير وياكم بلغ، تمام؟ صار سيدي. بلغ جماعتك. تبقون ورا الجيش. تمام. اي حركة ما اريد. لا نقدر نعطيكم لا دروعه ولا خوذ. تمام. اي شيء يصير بلغني. تمام، انا بخدمتك. بالخدمة. كفو منكم، كفو.